الرجل يلي هزأ أكبر لاعبين ألمانيا واللي كان يخلي لاعبين البايرن يرتجفوا من قوة شخصيته. اليوم بنشوفه بلقطة وكأنه خسران نهائي دوري الأبطال. لا يا حبيبي، هي اللقطة لفليك بعد فوز فريقه. طيب ليش هالانكسار كله يا فليك؟ هانسي فليك عم بعيش أسوأ فترة مع برشلونة، فترة ولا أي مدرب بالعالم بيرضى إنه يعيشها. يا عمي لابورتا أنا عايز صفقات، أيوة كده حجيب لك راشفورد. يا إدارة بدي تدعيم بخط الدفاع. تكرم عيونك يا عمو فليك، بس مشي حالك بأروخو ورح نبعت إينجو مارتينيز على النصر. يا لابورتا، أرني سلوت صارف نص مليار يورو هذا الموسم وجايب لاعبين السوبر السوبر في اوروبا، وليكو بقاع الدوري الانجليزي. إيه انا جبت لك ثلاثية الموسم الماضي وبدون ما تدفع ولا ليرة. يا عمو لابورتا، تشابي الونسو عم يعمل صفقات ما بيحلموا يشوفوها جماهير الكامب نو. فحرفيا فليك عم بيقاتل من اجل برشلونة من دون ادوات ومن دون ادارة. وعن جد لما بتشوف اللقطة بتسال حالك هاد.